السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا شباب؟ عادل اول شيء جيمر معكم، عساكم بخير، ايش مسوين؟ ايش علومكم؟ معي ابراهيم خليل اليوم، ومعاي ال creeper المتنكر عبد الرحمن دكتور كول. وعندنا اليوم map راح نلعبه اللي اسمه من نفس الشخص اللي لعبنا المابات القديمة حقته اللي هو هاي بيكسل، انا وابراهيم من قبل. ابراهيم لحظة بس، انت وش رايك في المابات اللي يسويها هاي بيكسل؟ ما لعبت الا واحدة وكانت حلوة. بس هذه شكلها بتكون احلى. هذه فيها ثاني مرة نحاول نسجل. اي هذه ثاني مرة نحاول نسجل. المرة الاولى ايش كان السبب يا عادل؟ ليش وقفنا؟ جهازي كان فيه نوم. كمبيوتر ابراهيم كان فيه نوم. لا السبب الحقيقي اني ما كنت موجود يا اخي، او يمكن عشان عبد الرحمن ما كان. اضطرينا نوقف كل شوي كان يعلق. بس هذه واضح انها بتكون احلى. بالضبط. ف خليني اعطيكم معلومات بسيطة عن ال map. اول شيء اسم ال map Wither's Challenge اسم ال map. يعني معناها يا ابراهيم انه في النهاية بنحارب ال Wither وانا اللي اعرفه يعني من الشباب اللي في ال server انك انت ذباح ال Wither يسمونك. ما شاء الله علي انا. إيه؟ بس اقول لك سر خطير يعني، يقولون حتى في العيد تضحي ب Wither. اي فعليك. بس عندي سؤال مهم الحين اللي هو وش هو ال Wither؟ خلاص خلصنا، يلا مع السلامة، اشوفكم بعدين. تعالوا بكره. ما تعرف ال Wither يا ابراهيم. ف نسولف عن ال Wither بعدين. قوانين ال map يقول لك don't break any blocks، لا تكسر اي block. اتوقع انه ما راح نقدر نكسر اي شيء اصلا. do not cheat if you die، معناها انه ابراهيم اذا متنا الظاهر خلاص انتهى الموضوع. It will break the game، بيخرب ال game. ما يحتاج، ما نموت احنا ما شاء الله علينا. اي لا انت بعد تتذكر ال map اللي قبل ما متنا ولا موته ابد. اي you can return to the shop between each wave، نقدر نرجع اتوقع في بقالات في النص نقدر نشتري اشياء. If you die at the final event it's game over. اذا متنا عند ال Wither على ما اعتقد، لانه ال final event اخر خلاص انتهى ال game. Make sure you are well prepared، يعني تاكد انك جاهز. ازهلها يا حبيبي. If you experience lag، هذا للناس اللي عندهم lag. طفي smooth light، انا طفيت smooth light وانا طفيته smooth lightning. ف الشيء الحلو في اللعبة انه في ثلاث كلاسات او ثلاث اشياء تقدر تختار بينها. تقدر تختار بين ال Demon Hunter اللي عارفه من اذا كان زي ديابلو فهو اللي عنده سهم وعنده من اعرف ايش. Paladin، اي ال Paladin وش؟ انا ما اعرف وش ال Paladin. Paladin انا Paladin ابراهيم. طيب وال Shadow Knight هو اللي يمشي مع سيف دايم، اللي مع السيف. ف ابراهيم يبغى ياخذ Paladin، عبد الرحمن الظاهر بتاخذ Demon Hunter انت ولا وش تبي تاخذ؟ خلاص okay كل واحد غير. وراح اخذ Shadow Knight. ف Shadow Knight الظاهر مع سيف ودرع وحركات. ف وانا اكيد اتوقع ايش صار؟ ايه ما اخترت شيء، انا ما اخترت شيء. يه لحظة والله ما اخترت شيء، طلع لي شو اسمه، طلع Demon Hunter. يلا مو مشكلة. okay مو مشكلة خلاص خليني يلا راح انت خذ Paladin، راح خذ Paladin عبد الرحمن. خلني اشوف. Okay لازم واحد يوقف هنا بس. خلينا ناخذ احنا Death Knight. Okay انا ما اعطاني شيء تصدق، ما اعطاني سيوف، ما اعطاني ولا شيء. مسكين قص عليه. معطيني bow infinity. ما عبد الرحمن يمكن انك ماخذ السيف حقي ولا شيء. انا عندي سيف واحد فقط. Okay. بس؟ ايه بروح عنكم انا، بروح عنكم. طيب نستنى بس ابراهيم تعال، وين بتروح انت؟ بروح عنكم، ما فاضي لكم، انا مستعجل. خلا تعال اصبر، ما اعطوني سيف ولا شيء، في غلط صار في اللعبة. تعال ما عندك. طيب استنى بنشوف شو السالفة ونرجع لكم على السريع. 1 2 3 روح. يلا okay يلا مشينا خلاص عدلنا. تغيير بس بسيط انا ويا ايه سوى صار تغيير بسيط. ابراهيم اخذ اللي كان يبغاه لي وال Paladin، والظاهر لان عبد الرحمن انت ما قاعد تستعمل ال texture pack صح؟ لا. اي فعبد الرحمن الظاهر يشوف الدروع على حقيقتها، فابراهيم لابس درع diamond وعادل iron وانا leather. ف yep. طيب يقول لك هنا game. لا ما نبغى نروح ال shop اول، احنا نروح ال shop. تعال ال shop. First time visit ال shop. Okay طيب نقدر نطق بعض احنا صح؟ لا مشيول ال PvP، شايل PvP. أيوه. هنا reset ال all floors، وهنا يقول لك return to latest wave complete. Checkpoint هنا. هذا السوق حق البطرانين مو بحنا. داور يا حبيبي. حق البطرانين. هنا حق الفقاره. Okay تستعمل ليفلات. هنا طايح السيف، طايح. كان طايح؟ السيفي احسن. ايه glitch كان. Okay طيب اخذه ولا اقطع؟ عادل تشتري life من هنا. ايه تشتري اشياء، بس ترى تستعمل اللي يقول لك تستعمل ال levels. Levels. ايه، يقول لك this shop uses levels as currency، be careful in multiplayer، stand close to the button. اذا تبغى تشتري شيء خليك مرة قريب من الزر ما وانتظر. عندك فلوس. اي، وانتظر 5 ثواني. Saving up level is good but dangerous، make sure you make the right decision، good luck. Before starting the game make sure everyone is ready. If a new player arrive after the game is started it will not work، just reset the map. Do not cheat your way out of prisons، it will bug. يعني بالعربي انه تستعمل هذه لا تطلع عشان برا. ايه، تستعمل هذه عشان الزبدة عقل يعني. بالعربي عقل وخلاص. إيه. هذا revive all dead players 15. اذا مت يمديك ترجع يعني to revive؟ اظن. Okay. الظاهر اذا والله- مت بس في الاخير، اخر شيء بس تطلع. لا لا، لا. اشياء غالية يا رجل هنا. اي، يقول لك هنا سوق البطرانين، احنا فقاره مساكين. هذا بالله اربع يا ليفلات. سنين. Healing قم قم. Potion. دخلنا بس ما في شيء هنا. شوف، في لا عندي في اثنين. Potions هنا، strength potion، regen potion، speed potion. اكل Splash of ب level 1، كثر من الاكل. Steak level 1. طيب طيب. ثلاثة ستيك هو. انا ما اعطيني ثلاثة. تعرف بفكر اخذ انا ماني Regen. بشاري شيء، انا ماني بشاري شيء. Potion. فكر تاخذ ايش؟ Regen. Okay. ايش رايك؟ الله يوفقك. باخذ regen، شكلكم بتموتون واجد انتم. عندنا 14 level، okay تو تجيني. في strength وش انا Haste؟ عني اول وش شيء ذا؟ باخذ life صراحة. طيب انا عاد ما وش اعرف ال haste؟ هو انا ما اعرف اذا اعطاني ال level ال potion ولا لا. اعطاني انا. والله؟ Regen ها. Regen ايه. امسك امسك. يا حرامي. طيب. طيب. يلا. في يلا. هنا وجه Creeper وستيف، يعني انا اخذ Creeper وانتم تاخذون ستيف؟ لا يا عبيط. يلا يلا يلا، بس خلينا نلعب. هنا خلينا 1 نلعب. Life، هنا 2 lives، okay. كله غالي. غالي غالي غالي، هذا غالي، هذا جداً. كأنك داخل مع عيالك، عرفت، بقالة. يلا، لا لا، غالي غالي، ما يصلح. غالي غالي، ما يصلح ما طيب. يصلح هذا. عادل. طيب، ناخذ إيش أكل. نسوي في ال diamond؟ Diamond ايش؟ اللي ارميه. طاح ارميه. لي. ارميه هنا وبيصير له despawn، ارميه في اي مكان. انتم غشاشين، احنا ما نغش. خله انتهى. يلا ابراهيم، مشينا. يلا. اصبر. قاعد تشتري اكل صح؟ ياه، في واحد زرع في الاكل. لا لا يا ابوي. لا ولا شيء، صح. الحق. يلا مشينا. طب استنى استنى. مشينا. ايش رايك انا بشتري الاثنين؟ اصبر. انا اكلت، اخذت لي واحد بس الحين انا اخذت لي باكل. واحدة لاني اكلت واحدة. انا اخذت لي اثنين، صار لي آخذ لي خمسة واحدة. بس الحين. ماني بماكل اذا بدينا، احتمال اذا بدينا يعطيني. صح، كلامك، يلا. صح، ما شاء الله علي. ان شاء الله عليك. اقتصادي ما شاء الله. نبدا نضغط start. استنى استنى، خلينا كلنا جنب بعض. طيب استنى، اصبر. يقول start game، يلا. Start game. اي. ولا فتح الباب. فتح Let's الباب. see how you can handle my challenge. ها، شوف شوف، طلع على اليمين، شوف ايش طلع على اليمين. ولا إيه. يمين. Lives في كل واحد عنده الشاشة. ثلاثة. Okay. يوه، عدل. الفلة. يا حبيبي، كل ستيك. الله. روق. في PvP ولا لا؟ لا ما في، مشيور شلته. حلو. هو اصلا اساسا كان- يقول شيل PvP. طيب. سهل، ما في احد. اي ما في أحد. هنا ايش مكتوب؟ Start next wave، لا مو Start next. استنى، هذا Okay، هنا في Return حديد shop. مسكر، الظاهر اذا خلصنا منهم بيفتح لنا الباب ولا؟ الظاهر، استنى خلينا نشوف وين الزر اللي يخلينا نبدا لا، في أصلاً. باب هنا، في هنا يا عادل، تعال هنا، شوف start wave، اضغط. ما ادري اذا لازم نضغط هذا ولا هو المفروض يضغط من نفسه او يشتغل لا من اضغط. نفسه. اضغط. لا اضغط لا. بس. اضغط، يلا، واحد اثنين ثلاثة. الله، طاح طاح طاح، طاح. طاح. في واحد طاح. واحد. اوه، وجع وجع. ابراهيم، مت يا ابراهيم تراك. لا، انا مت. ابراهيم، ايش فيك مت يا ابراهيم؟ Level. يعطونك اكل ذول زومبي، يعطونك لحم. اي طبعا. جيد. قع. عبد الرحمن، روح لك مكان انت كذا فوق ولا بعيد وارميهم بالاسهم، فايدة يا الاسهم عمي عندك. يا عمي، سيف sharpness. Wave 1 has ended، visit the shop or press next wave. تبغى Next wave على طول. يلا. Next Next wave. Wave. Next wave. سهلين يا اخي، سهلين. اي سهلين سهلين. سهلين، ما يبي له شيء. اح، في skeletons. سيد حي هنا، اهبل قاعد يرميني. يلعنك يا حيوان يتحيم، انقلع. حلو حلو، من هذا اللي يلحقونه؟ عبد الرحمن جيد والله شغلك. خلي يلحقونك وانا اذبحهم ورا ما يدرون. اي ما هذا بالضبط. خطة ممتازة. اهم شيء ال XP يا ابراهيم. ما عليك ما عليك، بعدين ما بعطيك اياه. وراك انت واحد لا. okay روح خذ ال XP انت. الله يا ابراهيم teamwork. عفا عليك. عندي 28 الحين، الظاهر كلكم فلسين انتم. على 27. اوه باقي واحد. تعال حقي. مين اللي خذ ال XP؟ يلا طيب تبون نبدا ال wave الثالث؟ لا انا بروح اشتري life. اشتري تو الناس. تونا؟ اي خلنا مع ال wave الخامس. يلا اللي بعده. دقيقة دقيقة. انا اللي بعده. طيب. الحين المضحك الله! Wither wither wither! تعال تعال يا wither، تعال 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 تعال. ذبحتهم. ذبحته يا عادل. عبد الرحمن، عبد الرحمن عندك اسهم، شوف لك شغل. شوف لك شيء، روح لك مكان شيء. بدو الله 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 الله. يا ابوي skeleton مرة اقوياء. هذا لان شو اسمه ال snapshot صح؟ ايه والله سريعين يا عيال. ايه انقرع. وجع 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 والله مرة سريعين يا رجل. جو حلط ذا ابو سيف. اوف اوف. بموت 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 بموت. ابراهيم مات. والله بموت. ابراهيم مت ولا لا؟ لا لسه. قهر ليه؟ ذبحته ابو سيف، ذبحته. اوه سرقت نص الفلس. اخيرا. قاعد احميك، قاعد احميك عبد الرحمن من ورانا. قاعد احمي ظهرك يا عبد الرحمن. الله والله لسبناهم. والله احنا اللي تلسبنا الا شوي. والله ال skeleton مرة سريعين اذا قربت منهم. يبيلنا هذه، يبيلنا نروح ال shop. يبيلنا نروح ال shop. تعالوا تعالوا. كل ما زادت الليفلات كل ما قل اللي ناخذه. طيب تعال يلا. اسمع اسمع، انا صار عندي 32. نحتاج الحين، نحتاج، انا احتاج bow، اشتري لي bow. خلاص قررت؟ اي قررت، لان عندي arrows. انا والله بشتري لي سيف يا رجل، انا هذا ما يصلح لي معي، ما في الا sharpness 2 بس. امشي تعالوا هنا. انا عندي، تعالوا هنا. بس damage 9 يقول لي. طب تعال هنا. هذا ال return to shop يقول لك. من هنا؟ اختصار والله. لحظة ما ادري، يمكن اضغط هذا يفتح لنا الباب، ما ادري، يمكن هذا الباب يفتح. اضغط. Teleport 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 على طول. Okay رجعنا لل shop. طيب خلينا نشوف. انا والله armor تصدق مو بشيء. انا عندي انا عندي thorns 1 على كله، بس هذا شفت فيه protection 2. دراك انه protection ولا شو مكتوب؟ Protection 2. Okay قاعد تسوون؟ لحظة ايش قاعد تسوون انتم؟ هنا عادل في ثاني يا ابوي. شوف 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 كم سهم علي. اي صار قنفذ. الله protection 5 هذا جاني خذ امسك يا حرامي. Okay wow protection 5 خلص. والله غالي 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 مرة. بعد اقول ترى ما حط ال milk الا لانه بيصير فيه spiders. Okay في احد شرى potion؟ انا بشتري potion. لا okay عندي glass. خذوا اللي ينكسر يا شباب. ها؟ وش اللي ينكسر؟ ما في. Splash of ثله، شوفه موجود هنا جنب الستيك. وين؟ شوف هنا. خذوا بروح اشوف السيوف انا، اصبر. Okay الله sharpness 5. انا اللي sharpness 8 ب 55. انا عندي sharpness damage، هذا الرقم اللي تتكلم عنه. لا الثمانية هذه معناها انه طقة واحدة يموت الزومبي. 55 وين اجيبها 55؟ ما ادري. تسلف، تبي اعطيك سلف؟ لا يا عمي ما انا ابغى سلف. يصير اصلا سلف؟ لا ما يصير. يلا يلا تعالوا من هنا. اصبر اصبر اصبر، انا بشتري لي شيء. لحظة بشتري لي Revive all dead player. ايه يلا واضح انه ما راح نسوي شيء. Okay خلاص امرنا الله. يلا مشينا. هنا ابراهيم تعال تعال هنا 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 الزر هذا تضغطه ويودينا. لحظة لا تروحون تراني لسه بروح عنك، ترى بروح عنك. Protection عادل يلا. اخذ protection 2 ولا اوفر لو protection 5؟ وفر بس اشتر بعدين شيء محترم. وفر اشتر محترم. ايه زين اخذت لي regen معاي healing. 1 1 2 3 1 1 1 1 1 1 2 1 2. ها عادل. يلا يلا. Yeah. Start Start wave. يلا يلا. بسم الله. الله يستر. Start next wave. الله، هذا جا حنفي، حنفي الطويل، حنفي الطويل، حنفي وراك ترى. اوه، صار زحمه، صار زحمه، صار زحمه. ذبحت ذبحت اللي ساعدني. قول السيف ده ما قاعد يسوي شيء. اقول لك ما يسوي ولا شيء السيف. الله الله الله. وحشروني يا بس. عجبت يا اخي. احس احسن طريقه انك تجمعهم في يا جهه. ساتر، بموت بموت بموت. والله سريع ذا. ها ابراهيم، شيك مت. الله لعنه، خير خيري. الله، مت توني شارب قول عادي. ال potion. ترى ما اتفقنا كذا احنا. دول صعبين. توني شارب ال potion والله. يلا، وين اللي معه سهم يجي يحمينا؟ والله ابو سهم سحب تعالوا علينا. مكان واحد يا شيخ. السيف ايش حالاته؟ يلا، هذا انا جايك الحين بالسيف. شوف، انا اقدر عليهم لو شوفوا لو شوفوا نقدر الأطوار نمشيهم هذين مسار واحد، لا بالسهم. يجون ورانا بس. خلاص عبد الرحمن، انت رايح، انا بحميك من ورا. عبد الرحمن، انت بس. عبد الرحمن، انت تذبح شوف- حي شوف دول إبراهيم. الازمه. شوف ابراهيم قاعد يلعب معهم. اي، ابراهيم لعاب والله. انا عادي، جالس اشيل ياخذ لك XP، ياخذ XP. XP، ياخذ XP. حرامي، انفذ. شيل ال XP. انا اتعب. طيب، ابي ابيع يا اخي الاشياء اللي عندي دي. من جد. لا، بس تشتري ما يا تبيع. الحرامي. اصبر اصبر، والله هنا في اشياء واجد. اصبر، في XP هنا. اقول رجعنا لل shop يا حبيبي. والله ولا سوى ولا شيء اللي انا شريته. Armor يا حبيبي بشتري. عبد الرحمن، كيف ال protection؟ كويس اللي شريته؟ والله جيد يا شيخ. يلا يلا، امشي امشي. ها ابراهيم، تعال. تتنتف يلا، يلا، كذا يلا. قاعد تمشي بينهم.